بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا. هذه سورة النبأ، وسورة النبأ سورة من القرآن المكي، وقد بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة ببيان هذا الأمر العظيم، النبأ العظيم، وهو نبأ يوم القيامة، الرسول المرسل من الله تبارك وتعالى، القرآن المنزل من الله تبارك وتعالى، والذي اختلف الناس فيه بين مؤمن وكافر. ثم ذكر الله تبارك وتعالى الدليل على ما جاء به هذا النبأ العظيم، كتاب الله تبارك وتعالى، رسوله الصادق الأمين صلوات الله وسلامه عليه، بعد الأدلة الكونية التي هنا ذكرها الله تبارك وتعالى هنا. وقال جل وعلا: إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم الفصل يوم حكم الله تبارك وتعالى في الخلائق، ليفصل حكم الفصل بين الجميع، ويكون يأخذ أهل الجنة جزاءهم، وأهل النار يأخذون حسابهم ونصيبهم. هذا يوم واقع لا محالة. قال جل وعلا: عم يتساءلون، عن أي شيء يتساءلون هؤلاء المكذبون بيوم القيامة؟ يسأل بعضهم بعضا ويسألون الرسول سؤال إنكار واستبعاد. قال جل وعلا: عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. النبأ الخبر العظيم، وهو نبأ، الخبر عظيم جدا، ما في أعظم من هذا النبأ الذي ينبئ الله تبارك وتعالى به عباده. القرآن هو النبأ العظيم المنزل من الله تبارك وتعالى بأخبار عظيمة جدا، بإخبار الخلق بإلههم وخالقهم ومولاهم سبحانه وتعالى، أظهر الموجودات، لا أظهر من وجود الرب سبحانه وتعالى، ولا وجود أدل على وجوده ووحدانيته من الله تبارك وتعالى، لأن الله كل ما في الوجود شاهد على أنه له إلها خالقا ربا سبحانه وتعالى قد خلقه، فهو الذي تشهد كل الموجودات بوجوده ووحدانيته سبحانه وتعالى. خبره خبر عظيم، خبر واقع لا محالة. اليوم الذي جعله الله تبارك وتعالى يوما للخلائق ليفصل بينهم سبحانه وتعالى. فالقرآن الذي جاء بهذا النبأ يوم القيامة، النبأ العظيم. قال جل وعلا: الذي هم فيه مختلفون. الذي هم فيه، هذا الكفار مختلفون في هذا اليوم بين مؤمن وكافر، بين مصدق ومكذب. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. فسر النبأ العظيم مرة بالقرآن، ومرة بالرسول صلوات الله وسلامه عليه، ومرة بالبعث. وهذا لا شك أنه أمر من التفسير التنوعي، موضوع واحد، هذا أمر واحد. فالقرآن هو النبأ العظيم، لا نبأ
ولا خبر أكبر من نزول هذا القرآن، وهو الذي به أصبح الرسول رسولا ونبئ به بهذا القرآن، وهو الذي جاء بهذه الأنباء العظيمة، بالأخبار العظيمة عن يعني غيب الله تبارك وتعالى، سواء غيبه السابق أو غيبه اللاحق الذي سيأتي من يوم القيامة ما يكون فيه من الجنة والنار. والنبي هو النبأ العظيم صلى الله عليه وسلم، فخروجه وظهوره وبيانه وتذكيره النبأ العظيم. ويوم القيامة هو النبأ العظيم لأنه هو المخبر به لهذا اليوم العظيم الذي يعني الإخبار به أكبر خبر، لأنه أكبر حدث يعني سيقع في الوجود، يغير هذا الوجود، السماوات والأرض تتبدل ويقوم الناس لرب العالمين سبحانه وتعالى ليأخذ كل جزاء. قال جل وعلا الذي هم فيه مختلفون، ثم قال جل وعلا كلا سيعلمون. كلا رفض وإضراب على هذا يعني تكذيب المكذبين لهذا اليوم العظيم يوم القيامة. ثم قال جل وعلا سيعلمون، تهديد وعيد منه سبحانه وتعالى لهؤلاء المكذبين سيعلمون. ثم كلا سيعلمون، كلا رفض لتكذيبهم ثم تهديد لهم على تكذيبهم. قال جل وعلا سيعلمون. ثم قال جل وعلا لهؤلاء المكذبين بالبعث والنشور بهذا الرسول الذي جاء يحذرهم من هذا اليوم، قال جل وعلا ألم نجعل الأرض مهادا. لا أول شيء هذه آية من آيات الله تبارك وتعالى، الأرض التي يعيش عليها الجميع، كل يعيش عليها. هذه يقول الله جل وعلا أن نجعلها مهادا، مهدها بأن بسطها سبحانه وتعالى وجعلها ممهدة، يعني مسهلة لحياة الإنسان عليها. فانظر بسطها على هذا النحو، وكذلك سهولة يعني أمر الإنسان يعني أن يعيش عليها بأن يبني عليها مسكنه، بأن يخط فيها طريقه، بأن يزرع فيها، فهي يعني ممهدة بأن تخرج له يعني الزرع، بأن تسير فيها وتشق يعني الأنهار فيها التي عليها الحياة كلها. مهاد لهذا الإنسان، وهي ممهدة كذلك كما نمهد نحن مهد الطفل لينام عليه. فهذا الذي مهد هذه الأرض وجعلها ممهدة على هذا النحو، وهذا جعلها بهذه الصلاح ليسكن الإنسان عليها. الرب العظيم من الذي صنعها؟ صناعة من هذا وخلق من هذا؟ ألم نجعل الأرض مهادا، الله سبحانه وتعالى. والجبال أوتادا، جعل الله تبارك وتعالى الجبال أوتاد. سموا أوتاد لأن هي الجبل وتد بالفعل في الأرض، لأن له جذر مغروس في هذه الأرض ليكون على هذا النحو، ثم هي رواسي أرسل الله تبارك وتعالى بها الأرض، وأصبحت أوتاد كأوتاد الخيمة، لأن الخيمة إذا نصبنا خيمة فإنها لا تقوم ولا تثبت إلا بأوتاد تثبتها يعني في هذه الأرض. فثبت الله تبارك وتعالى الأرض يعني ألا تميد بهذه الأوتاد، بهذه الجبال التي أرساها الله تبارك وتعالى فيها. والجبال أوتادا، قال جل وعلا وخلقناكم أزواجا، خلقناكم أيها المخاطبون من البشر من أولاد آدم أزواجا، ذكر وأنثى. وهذا من رحمته كذلك، في هذا من يعني بيان قدرته وإحسانه بخلقه أمور عظيمة جدا لا يمكن تحويها الكتب. فأولا يعني التناسب بين الذكر والأنثى في كل شيء، أن هذا يعني إنسان شقائق الرجال، وليكون السكن والتوافق في أن هذا يكمل هذا، وجهان يكمل بعضهم بعضا ليكون هذا، ثم ليكون النسل على هذا، ثم لتكون استمرار الحياة. الرجل وحده لو كان يعني الحياة الرجال وحدهم ذكور بدون إناث لكانت أصبحت الحياة يعني في غاية الكآبة والمشقة، أو إناث بلا ذكور. فكون الله تبارك وتعالى يخلق للإنسان زوجه ليد. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. هذه العواطف التي قامت، عاطفة المودة والرحمة بين يعني الذكر والأنثى، هذا من آيات الله، إن في ذلك الآيات لقوم يتفكرون. أمر عظيم جدا. ثم كذلك يعني أيضا من دلائل يعني الرحمة والقدرة، قدرة الرب سبحانه وتعالى على أن يعني على خلق الذكر والأنثى على هذا النحو.
قال جل وعلا: ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أيها الناس حال كونكم أزواجا. ثم قال جل وعلا: وجعلنا نومكم سباتا. جعل الخلق نومكم أيها الناس سباتا، سباتا سكينة، وفي هذا سبت السكون، فالسبات اللي هو سكون وراحة. وقد علم الناس الآن أنه هذا النوم لا بد له لحياة الإنسان، ولو أن الإنسان في يقظة دائمة لانتهى، لاحترقت يعني أعصابه وانهدت قواه وانتهى وجوده. لكن الله تبارك وتعالى جعل له هذا السبات ليستريح فيه، تجدد فيه نشاطه، يقوم فيه هذا، تذهب عنه يعني متاعبه، يقوم بعد ذلك في حياة جديدة منشطة. وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. الليل بسواده وسكونه وبرودته جعله الله لباس. لباس كأنه يعني شيء يغطي يعني الوجود. وفي الليل يعني بسكونه هذا مكان للراحة، بهدوئه بسواده مكان للراحة، لأن الضوء يبعث النشاط ويبعث الحركة، والإنسان في حال السبات يحتاج إلى يعني جو مظلم وساكن وبارد. هذا كله جعله الله تبارك وتعالى في الليل، وأعطى الليل هذه الخواص. قال: وجعلنا الليل لباسا. من الذي خلق هذا ومن الذي أعطى هذا؟ هذا تذكير من الله تبارك وتعالى بقدرته وبنعمته وبرحمته على بخلقه سبحانه وتعالى. وجعلنا النهار معاشا. جعلنا صيرنا، جعل الله تبارك وتعالى وخلق النهار على هذا النحو معاش، يعني للمعاش. خلقه الله تبارك وتعالى أولا بضوء الشمس ليكون نور وتكون الحرارة، فتبعث هذه الحياة والحركة ليبحث الناس في المعاش. فهذا يقوم بفلاحة أرضه، وهذا يقوم يعني في مصنعه، وهذا يقوم في متجره، وهذا يقوم بنقله، فيقوم الناس يعني في معاشهم، هذا يبني وهذا يفعل وهذا يصنع. فيكون هنا النهار بهذا بإشراقه وبضوئه وبحرارته يكون وقت لطلب المعاش. وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. بنينا فوقكم أيها الناس 7 سماوات شدادا، يعني أنها قوية مبنية بقوة وإحكام، والسماء ذات الحبك، أن الله تبارك وتعالى قد أحكم بناءها. قال: والسماء بناها بأيد وإننا لموسعون. وقال يعني: ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. قال جل وعلا: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا، طبقات بعضها فوق بعض، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر يعني إلى السماء، هل ترى من فطور؟ هل ترى من تشقق؟ يعني هل هذه السماء العظيمة المبنية فوقكم هاوية متشققة؟ ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وبنينا فوقكم 7 شدادا وجعلنا سراجا وهاجا. الشمس جعلها الله سراج. السراج هو هذا الصباح الذي يصبح ديت. فالله تبارك وتعالى جعل هذه الشمس المضيئة العظيمة الكبيرة التي هي أكبر من الأرض 1,000,000 مرة، جعلها سراج وهاج. وهاج بالحرارة وبالضوء، فإنها ديت قد عرف الناس الآن أنه يقوم فيها آلاف وملايين التفجيرات النووية التي تخرج منها هذه ألسنة النهب وتتوجه هذه، وهي ملتهبة على هذا النحو متوهجة، سراج يضيء للناس يعني على مدى هذه الحياة الطويلة. قدرة الرب سبحانه وتعالى، من وضع هذا السراج يعني في مكانه على هذا النحو متوهج بالضوء ومشع لهذا الحرارة، هو ينشر ضوءه على هذا النحو، واحنا في الأرض هذه نحصل على يعني جزء صغير من ملايين الملايين الملايين من أجزاء هذا الضوء والحرارة الذي
يعني يرسله هذا السراج الوهاج. وجعلنا سراجا وهاجا، متوهج، وتوهجه هو يعني إرساله بهذا الوهج، وهج يعني ناره المتتابع. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. أنزل الله تبارك وتعالى من المعصرات. المعصرات السحاب، وهذه المعصرات التي هي تكون السحاب الذي يكون مع يعني الإعصار الذي تكون مع الإعصار الذي يدور، هذه تنزل ماء ثجاج. والثلج هو شدة الهميان والهطول، يعني أنها هاطلة ومنصبة بانصباب عظيم. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. ومنه قول النبي صلى الله عليه وسلم في معنى الثج: الحج هو العج، وهو رفع الصوت بالتلبية، والثج هو يعني الذبح، لأن في الذبح نهر للدم وإخديت دم الذبائح التي تذبح لله. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، كثير وقوي الهطول. قال جل وعلا: لنخرج به حبا ونباتا. يعني أن من حكمة الله تبارك وتعالى في إنزال هذا الماء الذي ينزله من هذا السحاب، يخرج به حب الذي يأكله الإنسان كالقمح والأرز، هذه الحبوب الكثيرة، نباتات كثيرة. المملكة النباتية ملايين النباتات، أكثر من مليون نوع من النبات عرفها الناس على يد. نبات للمنافع الشتى الذي فيه، هذا يأكل أوراقه، وهذا سيقانه، وهذا ثماره، وهذا عصف، وهذا بيد، وهذا دواء، وهذا غذاء، أمر لا يعني حصر له. يخرجه الله تبارك وتعالى مع ما فيه من البهجة ويعني السرور بالنظر وبإزهاره وبمنافعه العظيمة. لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفاف. يعني أن بماء المطر الذي أنزله الله تبارك وتعالى يخرج الله تبارك وتعالى به هذا الحب والنبات، وجنات اللي هي البساتين. تسمى البستان جنة إذا يعني علت أشجاره والتفت أغصان هذه الأشجار بعضها ببعض حتى تصبح جنة، يعني بأن الداخل فيها يستر خلاص من التفاف الأغصان. بعض هذه الشجرة يلتف أغصانها بالشجرة الأخرى فتصبح جنة، لأنها كالستارة تجن يعني من يدخل فيها. وجنات ألفافا كثيرة ملتفة الأغصان، أغصانها يلتف بعضها على بعض. وجنات ألفافا. ثم قال جل وعلا: إن يوم الفصل كان ميقاتا. تأكيد بعد ذلك، بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى هذه يعني آياته سبحانه وتعالى في الخلق، قال جل وعلا: إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم الفصل يوم الحكم، يوم أن يحكم الله تبارك وتعالى بين الخلائق ويفصل بينهم سبحانه وتعالى في القليل والكثير، فتكون كل أحد يأخذ حكمه بعد ذلك. ثم يكون الفصل بين أهل الجنة والنار. أهل الجنة يذهبون إلى طريقهم إلى جنة الله تبارك وتعالى، وأهل النار إلى طريقهم إلى غضب الله تبارك وتعالى وسخطه، نعوذ عياذا بالله من ذلك. إن يوم الفصل كان ميقاتا، يوم يعني وقت مؤقته الله تبارك وتعالى وحدده، ولكن عنده سبحانه وتعالى لم يطلع الله تبارك وتعالى على ميقات هذا اليوم أحد قط. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. فهذا ميقات أخفاه الله تبارك وتعالى عن الخلق كلهم، ووقته جعله مؤقت منذ أن خلق الله الخلق. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا، وأجل مسمى عنده. قضى أجلا لكل مخلوق، وأجل مسمى عنده لكل هذه الدنيا، أجل مسمى عنده سبحانه وتعالى
لم يطلع الله تبارك وتعالى عليه أحدا من خلقه. فقال جل وعلا إن يوم الفصل كان ميقاتا. ثم قال جل وعلا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. بدأ الله تبارك وتعالى بتفصيل ما يكون، كيف سيكون هذا اليوم، وما هي الأمور العظيمة التي ستكون فيها هذا النبأ العظيم. يوم ينفخ في الصور، صور القرن. وينفخ هنا لم يسند الله تبارك وتعالى يعني هذا الفعل إلى فاعله، وفاعل النفخ إنما هو إسرافيل عليه السلام، كما جاء في الأحاديث أنه يعني صاحب القرن، ملك وكله الله تبارك وتعالى بهذا القرن. القرن هذا لا يعلم قدر يعني عظمه وقدره إلى الله تبارك وتعالى. فإسرافيل إذا نفخ في هذا نفخة الأولى نفخة هدم وانتهاء هذا الكون، إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت، هذه بالنفخة الأولى. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة. ثم يعني النفخة الثانية ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. النفخة الثانية يقوم الناس فيها لرب العالمين سبحانه وتعالى. يوم ينفخ في الصور، هذه النفخة الثانية، فتأتون أفواجا. تأتون أيها الناس أفواجا. الأفواج جماعات، يعني جماعة إثر جماعة إثر جماعة تأتي، كل الناس من أماكنهم من أجداثهم تخرج الأرض يعني أثقالها، ويخرج الناس من بطن هذه الأرض إلى ظهورها، ثم بعد ذلك يدعوهم الداعي. خلاص يدعوهم الداعي فكل يتوجه إلى يعني الأرض التي هي محشرهم. الله أكبر الله أكبر. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا، جماعات. وفتحت السماء فكانت أبوابا. هذه السماء العظيمة تفتح فكانت أبوابا، ينزل كل ملائكة سماء إلى يعني هذا الموقف العظيم، ويحيط كل يعني ملائكة سماء بأهل الموقف. ثم يطوي الله تبارك وتعالى السماوات سماء كما قال جل وعلا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. وفتحت السماء فكانت أبوابا أي لنزول الملائكة. وسيرت الجبال فكانت سرابا. سيرت الجبال فكانت سرابا. هذا آخر مطافها، فإنه بالنفخ في الصور تنسف. يسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. ثم وكانت الجبال كثيبا مهيلا. ثم بعد ذلك يعني تكون كالعهن المنفوش. ثم بعد ذلك يسيرها الله تبارك وتعالى إلى حيث يشاء. وسيرت الجبال فكانت سرابا تشوفها من بعيد يعني عندما هي سائرة كما يتراءى السراب لرائيه. وسيرت الجبال فكانت سرابا. ثم قال جل وعلا إن جهنم كانت مرصادا. هذا هو اليوم، وهذا يوم الفصل. جهنم هذا السجن الذي أعده الله تبارك وتعالى لأعدائه، وهذا السجن العظيم العميق الذي سيسع يعني الكفار أولهم وآخرهم، وتقول فيه النار هل من مزيد. والذي يلقى يعني في هذا السجن العميق يلقى الحجر، يقول النبي يلقى الحجر من على شفير جهنم، شفيرها هو هذا حافتها من أعلاها، فيهوي 70 خريفا لا يصل قعره، لا يصل قعر النار في 70 سنة وهو ينزل لا يصل قعره. فهذا السجن العظيم جهنم عياذا بالله، والتي هي دركات بعضها أنزل من بعض إلى قاعها عياذا بالله. الله يقول كانت مرصادا، بالرصد يعني حاضرة مهيئة مرصودة. المرصود هو يعني القائم الجاهز الموجود، كما تقال رصيدك في البنك هو مالك الذي حفظته وأبقيته. فالأمر الرصد هو اليد.
والذي ينتظر، فهي بالانتظار، يعني أن الله تبارك وتعالى خلقها وهيأها وأوجدها وهي مرصودة موجودة تنتظر يعني الداخلين إليها من يعني أهل عذاب الله تبارك وتعالى عياذا بالله من ذلك. إن جهنم كانت مرصادا، قال جل وعلا للطاغين مآبا. طاغين جمع طاغي، والطاغي فعل الطغيان، وأصل الطغيان هو مجاوزة الحد، كل من جاوز الحد يقول طغى. والعرب وفي قول الله تبارك وتعالى إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية، طغى الماء يعني ارتفع وزاد عن حده، بعد ما كان الماء يسير في قنواته في أنهار أو في البحر، الله تبارك وتعالى أمر الأرض أن تخرج عيونا والسماء أن تسقط مطرا فعلى الماء وطغى، ارتفع إلى أعلى الجبال، إلى قمم الجبال، لم يصبح جبل يعني في الأرض بعد ذلك إلا وقد غطاه الماء. فالطاغي من البشر الطغيان هو مجاوزة الحد. العبد له حد، أنت عبد، الإنسان عبد لله تبارك وتعالى، خلقه الله تبارك وتعالى وأوجده في هذه الأرض ليعبده، وله يعني هو أمر يعني خلق ليؤمر به، فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، وله مدة معينة في هذه الأرض يختبر فيها ويبتلى ثم يموت بعد ذلك ثم يبعث ليحاسب. فلما يجي عبد يطغى، أول شيء من طغيانه رفض أمر الله تبارك وتعالى، ليس كأن ترفض أمر الله تبارك وتعالى، أن ترده، يأتيك الصدق فتكذبه، هذا طغيان، تكذيب بالصدق، تكذيب كلام الرسل، ثم مجاوز الحد. الله تبارك وتعالى يأمرك وينهاك فتتعالى عن أمره ولا تستجيب لأمره، طغيان. فهؤلاء كل عاص عن الله تبارك وتعالى هذا ومعاند لأمره وراد له، هذا طاغي. فهي الطاغين الله تبارك وتعالى جعلها للطاغين بالكفر والعناد والبعد عن الله تبارك وتعالى مآبا، مرجع، يعني أوبت هؤلاء إلى هذا المكان. جعل الله تبارك وتعالى هذه النار التي هيأها وأعدها وجعلها بالرصد لتكون مآلا موئلا مرجعا لهؤلاء الطغاة. قال جل وعلا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا. اللبث المكوث، يعني أنهم ماكثون فيها أحقابا. أحقاب جمع حقبة، والحقبة من الزمان هي المدة المتطاولة، فهذه مدد متطاولة، لكن هذه الأحقاب لا نهاية لها، يعني لا تنتهي حقبة من الزمان إلا وتليها حقبة وتليها حقبة وتليها حقبة، هكذا إلى ما لا نهاية. فليس لابثين فيها أحقاب يعني حقب من الزمان معدودة معينة 10 مثلا 15 ثم يأتي حد وتنتهي إليه وتفرغ، لا، وإنما لابثين فيها أحقابا يعني مدد متطاولة من الزمان، كلما انتهت مدة تأتي مدة، انتهت مدة تأتي مدة، وهكذا دون انقطاع عياذا بالله. لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شراب، في هذه المدد المتطاولة وهم في هذا السجن الذي يعني أرضه نار وجدرانه نار وغطاؤه نار عياذا بالله، لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك الذي يخوف الله به عباده. في هذا السجن لا يذوقون فيها برد نافع ولا شراب نافع، واستثنى الله عز وجل قال إلا حميما وغساق، بس هذا الذي يعني والحميم والغساق ليس من يعني لا شراب نافع، هذا استثناء منقطع، إلا أن هذا الذي يذوقوه الحميم عياذا بالله والغساق. أما الحميم فهو الماء الذي حمى وأصبح وصل حده من الحمو النار، وهذا ماء العذاب هذا في النار عياذا بالله، ليس كالماء الذي يعهده الناس في هذه الدنيا، ماء رقيق شفاف يغلو مثلا يصل إلى درجة 100 من الحرارة، لا، هذا ماء غليظ منتن كالمهل، ويستغيث يغاث بماء كالمهل في ثقله كالمعدن المذاب،
كحديد مذاب أو رصاص مذاب ويشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مفتى. والغساق أشد من هذا. سنعود إن شاء الله إلى هذه الآيات مرة ثانية في الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. استغفر الله من كل ذنب. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.